واش اخبارك باللي فكرة بسيطة تقدر تاثر في الملايين ديال الناس وتزيد من المبيعات ديالك باكثر من 11% في عام واحد؟ هادشي هو اللي دارته الشركة ديال كوكاكولا في 2014. دارت واحد الحملة تسويقية اللي دارت boom وقلبات بها الموازين ديال التسويق في العالم كامل. ال principe ديال هذه الحملة التسويقية اللي كانت دارتها كوكاكولا في 2014 وسماتها Share a Coke، هو انهم قدروا يبدلوا السمية ديال كوكاكولا في القراعي كاملين وردوهم بالاسماء ديال الملايين ديال الناس اللي منهم انا وانت والاخر. والهدف هنا